بروفيسور، ممكن أحكي معك 5 دقايق؟ بروفيسور، حضرتك بتتذكر منيح شو شغلتي هون؟ ما فهمت شو؟ متذكر أنا شو شغلتي؟ متذكر أكيد. أنت بتكون عميل فدرالي والمسؤول عن سلامتي الشخصية، هيك يفترض. طلعت متذكر. أمنك وسلامتك مسؤوليتي أنا، بالإضافة للاختبارات اللي عم تعملها. يعني ما عم خربط، صح؟ ما عم تخربط. ممتاز. قبل كم سنة حضرتك اجيت وطلبت مساعدتنا وساعدناك، وقبل ما يصير هذا المخبر اللي تحت أمرك كان عندك مخبر غيره، بدون أمن وبدون حماية خاصة وبدوني أنا كمان، وهذا الأصعب. ووقتها كان شغلك عم ينسرق، بتتذكر؟ ايه أكيد أكيد أكيد، طبعا ما رح أنسى. بس ممكن أفهم ليش هذا الحديث عم يتكرر كتير؟ يعني أنا ما نسيت مثلا، بس الحديث عم ينعاد. امبارح أعلنت إنك خلصت شغلك لحالك ومستعد تعلن النتائج. نعم. ألف مبروك. شكرا. نحن كلياتنا بنعرف إنه هذا الدواء اللي عم تعمله رح يكون بمثابة ثورة عظيمة بعالم الطب، وبصراحة منهنيك على هذا الإنجاز العظيم، لأنه لهلأ ما حدا قدر يوصل لعلاج نهائي لمرض السرطان. غيرك حاولوا كتير، بس أنت الوحيد اللي قدر. إبرة واحدة والدواء تبعك رح يتغلب على المرض. في ناس كتير حاولت إنه تسرق لك شغلك، لتسترزق منه يمكن. بتذكر أنك كنت جاي تحكي معي بشغلة، مو هيك؟ بروفيسور، بدي أحكي معك عن أمن ابتكاراتك وسلامتك الشخصية، ولأنك نهيت شغلك ومو بس أنا اللي عرفت بهالحكي، فهاد بيعني شي واحد، إنه الصيد بلش من هلأ. لا، بقتلك المنشفة مثل المسدس اللي بإيدك، اثنيناتهم أحلى من بعض.
شو عم تعمل هون؟ أول شي مرحبا. مرحبا. ثانياً اجيت أعطيك المفاتيح تبعك. بدون ما تنبهني حتى؟ لازم تكوني جاهزة للمفاجآت. أسلوبك هو نفسه. لأنه المعلم بيضل معلم. تدريبك زفت مثل البنات. عيدوا التدريب وخليها بتماس كامل لتحس بكل شيء. حاضر. مو سيئة، يمكن يطلع منا شيء ويمكن لا. تعملي لي قهوة؟ قهوة ومحادثة لطيفة بيناتنا. تحكي مع رفيقك القديم، بعدين بتقولي لي عندك شغل وبتعتذري مني وأنا بروح. صار لي ما شفتك 3 سنين. شكلك مشتاق لقهوتي على ما يبدو. يمكن مشتاق لك كلك. قهوتك ما في حليب ولا سكر، فيك ما تشرب. انتي ما بتتغيري كالعادة. قهوة سيئة وخدمة أسوأ. وحلاوتك والبنت العنيدة. المهم هالشي بعده نفسه. ويليام، فيني أعرف شو يلي جابك؟ اشتقت لك. اعملي حسابك انك رسبتي بشكل كامل وتام. أو نجحت، هيك بتوقع، وبجدارة. إذا أخذنا بعين الاعتبار إنه المسدس يلي عندي ملقن بشكل كامل ويلي عندك فاضي. كذاب ويليام. ابدا. لو كنت صادق ما كنت اختفيت وقتها فجأة. تركتني فكر ليش؟ معقول أنا غلطت بشي؟ بس بتعرف، إلا ما الواحد يتخطى، وهاد يلي عملته. تخطيتك. خفت منك. شلون يعني؟ كنت عرفان انك رح تصيري بهالأهمية. بعرف شلون دربتك، صنعتك لتكوني أنا. لما الواحد بيحب حاله بيكون اختبار صعب، مالي قده. أما الحب فهو تجربة صعبة للناس يلي مثلنا. مشان هيك بعدت.
لو أنا ما عملت هيك فعلى الأغلب أنت كنتي عملتي. رد، شكل رفيقتك قلقانة. يمكن كان معك حق أنا. زيارتي فكرة غبية، بس كنت قريب وما قدرت ما أمر. بعد ساعتين طيارتي. شكراً على القهوة. أستاذ، هذا الحكي ماله مقبول. شلون يعني ممنوع أقدم؟ رح تقبله داني. هذا امتحان بيحدد تخرجك، وإذا قدمته فرح ترسب. طيب عندي اقتراح، خليني انتقل على الفحص وبعدين مشكلتي إذا بقدم ولا لا. ما رح تنجح. وإذا نجحت؟ أستاذ مكسيم روقنا، لا تعقد الأمور إلا إذا بتحب المشاكل. حابب أحكي مع أهلك لشوف إذا عندهم فكرة شو وضعك بالرياضيات. مشغولين ما بيفضوا. لدرجة الاستهتار بحياة ابنهم الدراسية؟ ما بحب ضايقهم بقصصي. بدي شوفهم. انت ليش عم تكبر الشغلة؟ شو بدك فهمني؟ هي عم بحكي معك مثل العالم والناس. ليك إذا ما بتخليني أقدم هذا الفحص رح أتواصل مع أهلك وشوفهم عن قريب. نصيحة، لا تقرب على أهلي. مش الحال. خليك واقف قدامي مشان تسمع. يلا فيليب، علوح. عنا موضوع جديد اليوم، الفقاريات. حدا عنده أي أفكار بهذا الخصوص؟ متأكدين؟ طيب، لكن ما في حدا ناجح بهذا الصف. رسوب الكل. افتحوا الكتب على صفحة الفقاريات. راجع بعد دقيقتين لنكمل الدرس. خير، صار شي اليوم لأنه عندي درس جديد وأنا لازم لحق بلش فيه. بدي منك دقيقتين. اسمعيني منيح. أنا مو ضد القوانين، والطلاب لازم ينضبطوا، بس 12 طالب يرسبوا ولا حدا ناجح فيهم. معقول؟ ما في علامة تامة هيك كتير؟ فهماني علي؟ هن دراستهم سيئة، أنا شو فيني أعمل؟ كبداية تذكري إنه الطالب إذا دراسته سيئة فهذا بيعني إنه الأستاذ هو يلي تدريسه سيء. تدريسي سيء؟ يبدو نحن ملتقيين بنفس النقطة. أنا قلت له نفس الكلام اللي قلت لك إياه، لأني عملت دراسة منيحة على هذا الولد. لازم يدرس أكتر من هيك، خصوصاً إنه عنده إمكانيات بس ما بده يدرس. تماماً هي الفكرة. أكيد جاهز التقي فيك بأي وقت، وأنت كمان. هالشي لمصلحتك.
عملت غلطة كبيرة ماكسيمي، صدقني رح نتواجه. كتير كبيرة غلطتك. أنا مو ناوي أتخانق معك ولا مع غيرك، مع إنه النتائج كتير واضحة. وين المشكلة بين الشغل وعلاقاتك ضمن فريق العمل؟ شو قصدك، قليلي. إني ما بعمل علاقات غرامية بالشغل؟ كتير طبيعي الموضوع. وين المشكلة يعني آنا؟ فرضاً إذا زميلك بالشغل عم يعزمك على العشاء وحضرتك خطر لك تطلعي معه، في جريمة آنا؟ صحيح أنت ما بدك تشتغلي عنا بالمدرسة؟ بدي، أكيد. فرحتيني كتير آنا، أرجوكي وثقي فيني، صلحي أمورك. أسبوع 7 أيام معك، أسبوع واحد. وتذكري صديقتي آنا، نحن بدنا متفوقين، مو حي الله، بدي متفوقين. فيليب ارجع لمحلك. الدرس الجديد لغيناه، حنعيد مذاكرة الدرس اللي قبله. ما معنا دفتر المادة. اكتبوا على تليفوناتكم، على الكمبيوترات، أكيد كل هالشغلات بتضل معكم. إذا ما قدمتوا المذاكرة منيح ما بتتخيلوا شو رح ساوي فيكم. نعم. هيك الواحد بيرد؟ عادي، المهم مضغوطة كتير، حاسة حالي رح أختنق. نلتقي؟ نهاري سيء، نهاري أسوأ. راسي عم يغلي. حالياً ما برتاح إلا إذا ضربت 10 رجال بضربة واحدة. أنا إذا ما خلصت من هذا الضغط ممكن انفجر. بتفق معك بكل كلمة. تقاتل؟ بخف التقل. فوراً، جاهز. رح أعتبره علاج نفسي. هو هيك. يلا. يلا أنا. حبيت صح؟ حبيت ومستمتع. يلا كملي. في شي مرة إجا على بالك إنك تضربي ولد صغير؟ دائما بيخطر لي أعمل هيك. بدك تشدي إيدك أكتر. شو مطول على الأرض؟ منيحة أنتي؟ بتحبي تضربي الأولاد لكان؟ أوقات حاسة إنه عندي رغبة مجنونة إني أحرق الكون. اسمع، مو بكرة عطلة؟ إيه المفروض؟ تروح على بطرسبرغ؟ بكرة؟ ليش شو خطر لك؟ ولا شي، رايحة أتحمم. حاجة بحلق بجسمي، شايفتك.
الو، مستعجلة؟ وأنا وين لازم كون؟ شو هالحكي؟ صباح الخير، كيفك؟ صباح النور. آسفة ما لحق الضب. هاي مو زيارة رسمية، وبعتقد انك فهمان منيح انه ما لازم تحكي لحدا انه انا اجيت لهون. كأنه صاير شي. ايه، مزعوجة كتير، وحاسس انك رح تنزعجي مثلي. انت شفتي ويليام قبل بيوم؟ شفته. وبعد كل هالسنين؟ عملت جريمة إذا شفته برأيك؟ يمكن هو كان جاي ليحكي لك شي. شرب قهوته وراح بطريقه. بس هيك؟ أنت عم تحقق معي كأنك؟ يا ترى ليش لهلا التقيتي بالشخص اللي كسر لك قلبك من سنين؟ مو هاد سبب زيارتك اليوم. بتعرفي شو كان عم يعمل آخر فترة وشو مستلم؟ ما صار مناسبة أسأل. كان مسؤول عن سلامة عالم سري واختراعاته بمختبر سري ببطرسبورغ. شو لازم أفهم من هذا الكلام؟ الحدث صار بسان بطرسبورغ اليوم 6 الصبح. ما حدا فيهم نفد؟ ماتوا كلياتهم؟ ويليام؟ الحريق كان ضخم قبل شوي لطفوه. الأمر إليك أنا. عرفتوا مين هي؟ لا، أنا ما رح تجي؟ شو صاير معها؟ أنت إمتى آخر مرة شفتها؟ امبارح المساء. حسيتها مثل عادتها، كان في شي غريب. اسمع، مو بكرة عطلة؟ إيه المفروض؟ تروح على بطرسبورغ؟ كله كان كتير طبيعي ومثل العادة. كتير منيح. والبصمات؟ هي بصمات، كله بالحريق طار بالهواء. بس الخبراء تبعنا عم يعملوا أقصى جهدهم. تمام؟ ولا يهمك. تمام. عرفتي هلأ ليش أنا هون؟ صاير شي مع أنا؟ لو تعرف مرتي قديش بشرب معكم قهوة. شو صاير؟ على طول بتنق علي وقف قهوة والعب رياضة. هي صار لها فترة مبلشة رياضة. لهيك بدنا نروح سوا.
بس هيك تفرج، بدي رأيك. هي البنت عملت شي كتير كبير، تغلبت على جهاز أمني كامل، تغلبت على كل أنظمة الحماية، قتلت وأخذت الشي اللي إجت مشانه يلي هو غالي، غالي لدرجة ما فيك تتخيلها. أنا متأكد إنه صار في تسريب، في حدا فات على المركز، حدا بيعرف الكود السري، حدا سوبر بروفيشنال. هذا الحدا ترك لنا 12 جثة ومشي. إذا تذكرتي أي تفصيل ولو صغير من آخر حديث إلك معه اتصلي فيني. بالوقت الحالي ضروري تضل حواليها كيف يعني؟ بحرفية عالية. المهم تكون حذر وتراقب الوضع من بعيد لبعيد، لازم نشوفها ونسمعها. ما بقدر أمن عليها مع حدا غيرك. مكسيم، فهمت علي؟ أنا ما بقدر أبعث حدا غيرك لأن رح تفهم فورا شو القصة. كأنك عم تطلب مني راقب شريكتي. إيه مزبوط، بدي إياك أنت بالذات لأنك الوحيد اللي رح تثبت براءتها إذا كانت هيك. حاول تفهم علي، هذا مو اتهام، هذا تفتيش بسيط. واضح انك مخبي علي شي. ايه مخبي عليك، مو دايما مسموح نحكي كل شي. نفذ الأوامر.
الو. انتي أنا؟ ايه، مين؟ انتي ما بتعرفيني. اسمي أولغا. لازم شوفك ضروري. الموضوع بيخص ويليام. لا بقى تحاكيني لهون، انا برجع بتصل فيكي. ألو، مين معي؟ انا آنا. كنتي بدك تلتقي فيني. اذا بدك يعني شوفك اليوم لازم تنفذي كل تعليماتي، مفهوم؟ إيه؟ حدا عم يراقبك شي؟ لا، ما بتوقع. هلا رح ابعت لك العنوان. ماشي. خدي تاكسي، إيه؟ مو اول وحده، عفواً، اعذريني ما فهمت. اول سيارتين رح يوقفوا لك ما بتاخديهم، فهمتي؟ سمعيني صوتك. إيه ماشي. بدي أعتذر منك، ما فيكي تبقي هون. أنا عندي لقاء مهم مع حدا ناطرته. روحي لو سمحتي. كنتي بدك تحاكيني، شو بدك؟ بصراحة أنا تخيلتك بشكل تاني. مو مشكلتي، قولي شو بدك فيني ومين انتي؟ أنا أولغا، كنت ساكنة مع ويليام. إلنا 2 مخطوبين بعد قصة حب آمن قتل. ممكن قهوة؟ كتير غريب. وشو هو الغريب؟ انتي مو ستايله. هي البنت الضعيفة المتباكية مو ستايله لويليام. قصدك تقولي إنه ستايله البنات يلي مثلك أنتي؟ ليش اتصلتي فيني؟
أنا اتصلت فيكي لما قالوا لي إنه ويليام مات. ما بعرف إذا بيهمك يلي بدي أقوله هلأ، ولا حتى إذا فيني أوثق فيكي. بترجاكي لا تروحي، خلاص مو مهم إذا مأمنتلك ولا لا. استني خليكي لنحكي. ويليام كان يأمن لك، وهو يلي عطاني رقمك، هو يلي طلب مني إذا صار معه شي التقي فيكي. ممكن تسمعي وبعدين قرري؟ ويليام كان بيعرف. انت بمكانك؟ ايه، وهي؟ عندها لقاء مع أولغا، غالبا في عندها معلومات بدها تعطيها إياهم. هيك لكان فيك تروح هلا. روح؟ ايه مكسيم، نادراً ما كان يحكي معي عن الشغل، بس كان في حدا معين شاكك فيه، ومثل ما بتعرفي كان يشتغل بالأمن. ويليام كان يعرف كيف يتصرف بأي وضعية. يمكن هو بيعرف بس أنا مو مثله. ما بعرف لعند مين بدي روح ومن مين بدي أطلب المساعدة. ويليام مات مقتول، وغالباً يلي قتله حدا بيعرفه منيح. مكسيم بمكان التفجير لقوا مسدس عليه بصماتها، وبهالمسدس انقتل أكثر من شخص للأسف. بصماتها أنا ما بعرف شو كان ممكن يصير، بس هذا الدليل الموجود والفريق صار هنيك. انت فيك تروح. لا، ما رح روح، أكيد في شي غلط. روح مكسيم، لأنه ما عندي وقت لناقشك. أنو فريق قصدك؟ بدهم يعتقلوا أنا؟ هذا إذا قدروا، لأنه حسب ما بعرفها رح تعلق معهم وتعصب. إن شاء الله تمرق هالشغلة بسلاسة، هن رح ينيموها حتى ما يصير مشاكل. الغي العملية. هالشي مستحيل مكسيم. أنا بريئة وأنا متأكد. ليكني عم بسمعها وهي عم بتحاول تعرف شو صار. أكيد حدا عم بيحاول يورطها. كتير وارد، وهذا الشي اللي بدنا نعرفه بعدين. قراركم غلط. أنت بالذات ما بصير تتصرف معها هيك، حتى إذا كنت شاكك فيها لازم تتأكد بالأول. رح تجي لعندك لحالها وقتها بتسألها شو ما بدك. غادر موقعك ولا تكتر حكي. طلب مني أعطيكي هالمفتاح. شكراً. قال لي إنه أنتي بتعرفي شو تعملي فيه. كتير غريب. فكرت إنه ويليام تخلص من هاي الشقة. ما فهمت أي شقة. ما كنتي بتعرفي إنه عنده شقة بموسكو؟ لا فيني آخذ هذا المفتاح؟ طبعاً، ما هو يلي طلب مني أعطيك إياه. يمكن يكون تارك لك شي هنيك. بتمنى ما تجيبي سيرة لحدا عن لقائنا اليوم. روحي عبيتك وبخبرك شو بصير. بدي روح معك. لا، لازم كون معك. لا تحمليني مسؤوليتك، لأنه إذا متي ويليام ما رح يسامحني. لحظة شوي، استني. إذا بتريدي لا تتركيني وتروحي. كتير بيهمني الموضوع، ليش ما عم تفهمي علي؟ ويليام انقتل بدم بارد، وأنا بدي أعمل كل شي مشان شو؟ مشان تنتقمي؟ سخيفة الفكرة. لحظة شوي، فيكي تستفيدي مني، أنا بقدر ساعدك. الهدف طلع، بعد ما تنيموها بتألقوا القبض عليها. ليكي أنا محاسبة منيحة، بعرف أحسب منيح. ممكن توقفي لنحكي شوي؟ مجال شغلي بالمنطق وبالرياضيات، معقول ما بفيدك؟ جربيني. ممكن توقفي شوي وتحاكيني؟ شوفي، شبك في شي؟ بنصحك تركتي هلأ بسرعة. شبكي
تحركوا شباب، ليكم بسرعة شباب. تعي لهون. اتركني، يلا تعي. اتركني شيل انت وياه. دم. انا ما يلا. دخلني بشيء. ولا حرف. بعد. عملكم ما سويت شيء. بسرعة شباب. بعدني. اطلع اطلع. اطلعوا من السيارة كلكم على الأرض. زكية ماكسيم، وين نحن وشو صار؟ خدروكي لأنه خافوا إنك تتصدي لهم وتعلقوا ويصير أذى لأي طرف من الأطراف. وهلأ راسي رح ينفجر. معلش طبيعي. متأكد؟ عادي أنا، لأنه إلك أكثر من ساعة مغمى عليكي. هذا أقل شيء ممكن يصير معك. أنت من وين طلعت؟ كنت عم براقبك. عن جد؟ بمكان التفجير بالمخبر لقوا بصماتك. مشان هيك أنت المتهمة رقم 1. مصدق هالحكي؟ يمكن اللي سويته اليوم يكون أكبر غلطة بحياتي. لكن أنت مالك غبية لتتركي بصماتك بمكان الجريمة. حرفيتك أعلى من هيك. عندك فكرة شو لازم نعمل؟ رح نكون سوا؟ هاد إليك. هاد مفتاح الشقة يلي بدي أعيش معك فيها. بالأول بدنا نشوف هالمفتاح شو قصته. ممكن حدا فيكن يحكي لي شو هذا المفتاح؟ أنا مالي فهمانة شي. ويليام ولا مرة حكالي عن هي الشقة. المهم لا تلمسي شي بإيدك. أولغا أنت استنينا هون. يلا أنا عشو ندور؟ ما عندي أي فكرة.
ما في شي تأكدت منه. عم بتضيعي وقتك، قلتلك تأكدت وما في شي. إذا في شي رح يكون بأول الشريط، هذا كتير كلاسيكي، مانو أنسر ماشين، أهلي كان عندهم مثله. صدقيني يا أنا، إذا في شي فبده ويليام يكون... ليش ما عم ترد؟ أنا عم بعمل كل شي ممكن مشان ما أنا بعرف إنك لقيتي هذا التسجيل، وبعرف إنك عم تسمعيني هلأ. لازم تعرفي إنه أموري سيئة بخصوص الشخص يلي عم أحميه. عم أعمل كل شي بيطلع بإيدي مشان أمنع كارثة، بس الظاهر إني تارك غلطة بشي مكان. بعرف إنه هالشي غريب بالنسبة إلك إني عم خبرك بدل ما أخبر المكتب، بس إذا عرفوا الشي اللي بعرفه أنا أكيد رح تصير الاتهامات ضدي وما رح أنفذ. هلأ أنا والوقت بصراع دائم، وأنت بتعرفي تستخدمي الوقت 100%. أنا يلي علمتك هذا الشي. ليكي عندي عنوان، العنوان بأوروبا، وهونيك بتلاقي شخص لازم تلتقي فيه وهو رح يحكي لك كل شي بيعرفه. تذكري العنوان، هو بستوكهولم، بروكينغاتن 13 بتاريخ 18 الساعة 2 هو رح يكون عم يستناكي. أولغا حبيبتي، شكراً لأنك عملتي كل شي طلبته. أنا بعرف إنك عطيتي المفتاح لأنا لهون وخلاص. خليكي بعيدة، ما بدي إياكي تنأذي. ال 18 الشهر. بيكون بعد بكرة. نخبر المكتب؟ لا، مو حاسة هيك. حتى لو خبرنا المكتب، وإذا ما حبسونا عندهم فما رح يكون عندهم وقت للتجهيز. على الأقل بدهم يومين ليجهزوا حالهم، وما رح يكفي. أنا هي سويد. أيوة بعرف إنها بعيدة. لازم ناخد أوراقنا معنا. بعرف. بدي روح معكم. وين المشكلة؟ عندي فيزا وبقدر روح فيها. بدي يكون معكم، هيك أحسن لي. بكل الأحوال بدي روح. أنا حاسة بشي غلط. أنا طلعي فيني لشوف شو عم بصير معها. نحن لازم نجيب لها شو عم
مكسيم أخيراً فقت؟ شو عم يصير؟ كيفك؟ ممتازة. بدي أعرف شو عم يصير. تعا يا روحي، تعال شوف معي ضيوفنا يلي فاقوا. وين أولجا؟ ماتت من الخوف. وينتها يا حرام؟ أخيراً. لقيت عليكن. فكرت حالي زودت عيار المنوم. ويليام، الحمد لله على السلامة يا حلوة. فكرتكن أذكى من هيك. قهوة ومنوم وصاروا بين إيديك. كل شي كان سهل لدرجة الملل. على فكرة نسيت أعرفكن، هي خطيبتي. شايفتيها منيح؟ هي أحسن منك بكل شي. صدقيني بعرف شو عم بحكي، وبتوقع إني بحبها عن جد. علاقتي فيكي ما كانت حب. أول ما أخلص منك رح بلش فيها. رح كون ناطرتك بفارغ الصبر. شو المطلوب ويليام؟ انتي جد بدك تعرفي؟ لا تبرد قلبك وجاوبني. شو بدك من ورا كل شي عم تعمله وليش أنا هون؟ رح تعرفي كل شي وقت أنا بسمح لك. احكي ويليام. طيب، عندي مشروع بزنس كتير مهم. هالمشروع بيربحني 50 مليون يورو. آخر سنتين كنت عم اشتغل على حماية عالم عبقري مجنون علميا لدرجة كان رح يعمل ثورة. وانت سرقته. حبيبك ذكي. ماله حبيبي؟ حبيبك وأكتر. مو منتبه إنه بيموت عليكي. المهم هذا المخبر يلي بلشت فيه كل القصة. في اختبار سري موجود بموقع سري تماما وأنا يلي مأمنه، بحيث إنه ما حدا بيعرف عنه حتى المكتب وكل يلي فيه. أنا الوحيد يلي بعرف كل تفاصيله. وكان عندي مساعدة ممتازة، والحقيقة كانت أهم منك بكتير. عملت دورك بشكل ممتاز، قتلت الكل، حتى أنا قتلتني وبطريقة مقنعة، لدرجة الكل صدقها. كل شي كان حقيقي وصار الانفجار. بس أنا ما كنت هنيك. اعترفوا إنه الحبكة حلوة. ها؟ جيت لحتى تاخد مسدسي؟ ايه صحيح. إن شاء الله فكرتي إني عن جد اشتقت لك. اجت اللحظة الحاسمة لكشف الحقائق. أنت وعم تحط أجهزة المراقبة على رفيقتك أنا كنت عم حطها عليك. سمعتك شلون كنت عم تسلمها لرئاستك، واستغربت لأي درجة ممكن توصل الخيانة. بعدين لحقت حالك. شكلك تعاطفت معها. كنت بعرف عن فرقة المداهمة قبل ما أنت تشوفها. كل يلي سمعتوه هو الخطوة الأولى. كنت مضطر طالع الدواء من روسيا، والناقل المثالي أنا ورفيقة. شكرا لكم. الزباين أكدوا لي إنه أفضل طريقة للشحن هي الجسم البشري. رصاصة واحدة من هذا الدواء عملتك الناقل المثالي، وانت حتى ما عندك فكرة عن الموضوع. مشان هيك هلأ مصرياتي موجودين فيك يا أنا، بجسمك جواتك. رح يجوا ياخدون قريبا. شوية وقت، بس ما بعرف كيف رح يطلعوا المادة منك. بصراحة مو كتير مهم. وانت الظاهر رح نضطر نقتلك لأنه بجسمك ما في دواء. هات كل شي عندي. نهاية الفيلم. ما عم بفهم ليش. مصاري. مصاري.
بكل بساطة. ماكسيم أنت منيح؟ كله تمام؟ الظاهر خطتنا مشي حالها. تذكري أنا، انتوا لازم تعملوا كل شي بشكل حقيقي ومقنع. إذا حاليا ويليام فعلا عم يراقبك ويلاحقك طول الوقت، فهو لازم فعلا يصدق إنك مستهدفة ومشكوك فيكي من قبلنا. عم تفهمي؟ شوفي وتذكري، تذكريها منيح. هاي البنت يلي عم تساعد ويليام. ما عم صدق كيف اقتنعوا إنك عم تراقبني. هاي المهمة خطيرة كتير. انتوا الاثنين بتهموني يا مكسيم. مهمتكم مو سهلة. بيهمني انه ما تضل أنا لحالها. ويليام حبيبها السابق، بعرف انه عندك اسئلة كتير، بس الوقت مو مناسب لجاوبك عليها. المطلوب منك تراقب أنا، تكون حواليها على طول، لا تتركها. المطلوب منك انه الكل يصدقك، وإلا منخسر كل شي. وهلأ شو الترتيب؟ انه مثلا انت عميل مشي ضد الأوامر، يعني طلعت عن الخطة مشان تنقذها. وشو الدافع؟ قلتلي شو الدافع. ممكن تكون مثلا عاجبتك وحاببها بشكل سري. شو رأيك بهيك دافع؟ مصاري لكان الحقير، شكله جن أكيد، ولا هي اللي حاوية. شو صار معك؟ طولي بالك شوي. بصحة النهاية السعيدة. وصلت الأرباح أخيراً. إذا بيهمك رأيي، وبصراحة هي مو أحسن منك. رح أقتله، وهي كمان. فوتوا. اوكي، ورجيهم البضاعة.
هن شاب وصبية موجودين بهذا البيت وبدون سلاح. بدي اياهم عايشين. ما بوشي، أنا رح كون قريب تحسباً. هاتوا لنشوف وين متخبيين. دور ماكسيم. شكلها بالطابق الثاني، اتركوا لي اياها.
شو عم يصير معهم جوا؟ شو نكمل؟ مجنونة. أنا لو مكانك كنت حاولت أهرب. أنا غير أنت. وين أولغا؟ قتل أولغا أسهل من قتلي. بتعرفي شو عم فكر؟ تستسلم أكيد. شكله الدواء مأثر عليكي. رح تموتي على إيدي. ما بتوقع. عم تقللي من قيمتي. بعدين ليش لحتى أمنع حالي من الفرحة؟ الأرباح صاروا عندي. أخيراً. شو؟ قرفانة. ما عرفت تطلع فيك ويليام. أنت خسرتي. المهم قتلتك. كيفك؟ لا تعملي حالك ميتة، ما رح اشفق عليك. ماشي حالي. حاسة بالشي اللي جواتك ولا لا؟ شو الرصاصة؟ قصدي عن الحقنة اللي ب50 مليون.
مو حاسة بشي غير بالوجع. شو؟ شو بكي؟ تخيل لو طلابك مثلا شافوا أستاذ رياضيات ملحوش على الأرض ومبهدل هالبهدلة. ولا أنت يا أنست العلوم؟ عن جد متمنية يعرفوا حقيقتنا. الحمد لله على سلامتك. أنت اسمك داني صح؟ تعطيني 5 دقايق من وقتك؟ شو بدك مني انت؟ شو بدك فيني بعد؟ شو في؟ اترك الكيس. محرز اللي جواته. مين انت؟ عرف عن نفسك. انا مواطن انجليزي وما بسمح لك. ها بشو بدك تسمح لي؟ ما سويت لك شيء، امشي معي بس بكل يفضل بساطة. انك ما تساوي لي اي شيء. احترم حالك دقيقة. وبعد عني. أهالي الطلاب إذا عرفوا إنه مدير مدرسة أولادهم عنده سلوك منحرف شو رح يكون رأيهم؟ رح تتقلع على الأغلب. عاد إذا ما بهدلوك. إذا سمعت إنك تطاولت بالمدرسة أو تنطوطت على حدا فحسابك وقتها رح يكون معي أنا. خير، شو بدك فيني؟ شو المطلوب؟ المطلوب إنك تعرف حجمك. اوكي. برافو عليك، شاطر. أنا هاي المادة كتير صعبة. لا بحب الجبر ولا بحب صباح الخير على صباح محلاتكم. النور. حضروا حالكم لتيست الفحص. طالعوا الدفاتر والكتب. تسمحي لي أنا؟ شكراً. أنا جاي اليوم مشان إعلان كتير مهم من مجلس إدارة مدرستنا. أنستكن أنا أفضل مدرسة عنا. بالحقيقة هي شخص فهمان وخبيرة بالتدريس والتعليم، وإدارتنا بتأيدها بكل قرار بتاخده لأنه واثقين فيها. بظن كلامي مفهوم. مفهوم أستاذ. برافو. ممتاز. مشان هيك يلي ما بده يدرس ويفهم يعتبر حاله من هلأ مفصول من المدرسة. نحن مدرستنا مكان راقي ومحترم، ومو بحاجة ناس كسلانين وغير مسؤولين. أنا تابع الدرس. آسف إذا عطلتكم. عادي. أنا بحسد طلابك عليكي. مكسيم، شو؟
مو خاطر لك تساوي شي؟ مثل شو مثلا؟ مو خاطر لك تفاجئني بشي؟ نرقص مثلا. بدي بس رجلي عم توجعني. جرحك صغير، يعني مو مستاهل، وأنا عندي جرح. طيب بجوز بالرقص الطيب. علي الصوت. خبرتك إنك مو ستايلي صح؟ كذا مرة. أزبط هيك. نعم. انت وأنا مع بعضكم؟ ايه، بس مو مثل ما لك مفكر. خلينا بالمهم. اسمعوني منيح انتو اثنين. السيارة رح تكون بعد كم دقيقة عندكم، بتحاسبوها وبتضلوا ناطرين بالشارع. شو صاير ليش؟ بعد ساعتين لازم تروحوا على كوبنهاجن. تفاصيل القصة رح تعرفوها على الطريق. كأنه في تغيير؟ في تغيير تام ومختلف عن قبل. الخطة إنكن رح تكونوا عرسان.